يسري قعبوط هذاك معروف غني على التعريف، بالرغم اللي دمه clubiste وصاحبي وصاحب الحمزاوي، صاحبي انا هو الحمزاوي، هذا الحمزاوي. انا حبيت نستغنى ما كان يلعبني حد في تونس. والله يستغنى والله قعبوط دمه احمر وابيض، دمه من اللي كان عتوقه يسكن في معقل الزعيم. انا وقتها في الكشافه نتاع معقل الزعيم، وعتوقه يعرف يحب l'Espérance ويحب لي رضا الوحش. والله من احسن ومن اوجد الموجودين في الترجي. صحيح. لانه هو مكشخ في الدم. صحيح. ويحب الترجي في الدم. عملوا له اكل الاسباب هذيك بالعاني. الله يهديه بالعاني يا جماعة اللحاسه والقفاف هذوك هم اللي clubiste في الدم لحد النخاع. علاش ما نلبسوش؟ نلبسوه في اي مكان وفي اي زمان. وتهبط الباب سويقه بال tenue تاع ال club؟ Bien sûr، انا الصباح برك شربت قهوة في باب سويقه. وما يدوروش بيك غادي؟ بالعكس خي يفرحوا بي، هم اللي خلصوا لي في القهوة. توا اصدقائي اللي عندي في باب سويقه اكثر من الاصدقاء اللي عندي في باب جديد. هي اما ال club بنت باب جديد normalement. لا هذيك هي حسرة تقريبا بدات تمشي على روحها العلامات القديمة، رغم اللي انا مانيش صغير لاباس. العلامات القديمة ما عادش الاستفزازات والحكايات ما عادش، لان تو منطقة باب سويقه ولا منطقة باب جديد الاثنين معبين، سواء منا ولا من، سواء من الترجي ولا من الافريقي موجودين. زوج اخوه، تلقي زوج اخوه، واحد clubiste وواحد مكشخ. كيفاش تحبي باش يقع الاشياء؟ انت قبل يعني كنت تقعد كان في باب جديد، اما تو ولات تنجم تقعد في باب سويقه. انا من قبل، هو من قبل انا خاطر كانت عندي لجنة مساندة المنتخب، كنت محبوب في لدى الجمعيات الكل، ما ثماش حتى واحد تو في تونس اللي مشى كيفي انا. مشى للنادي الافريقي، مشى للترجي، مشيت l'Étoile، مشيت للصفاقس، مشيت لواحد، وكلهم موجود ويفرحوا بي باي كان. وقعدت clubiste من اول الدنيا clubiste وما بدلتش. من اول الدنيا وانا clubiste حتى اليوم ياتي ما يخالف ذلك. وانت كمحب للمكشخه شنو؟ والله سي قعبوط هذاك معروف غني على التعريف، بالرغم اللي دمه clubiste وصاحبي وصاحب الحمزاوي، صاحبي انا هو الحمزاوي، هذا الحمزاوي، وجماعه الكل يحبوه، dégage يحبوا، رضا الوحش يحبوا، هو يحب راهو وهو يحبهم. انا نعرف من عام 69 نقف الباصات نمشيو مع بعضنا ال Club و l'Espérance. عندكم روح رياضية معناتها مع بعض؟ رياضية مع بعضنا، هو يعرفني كل نهار يحمل فيا هنا اقسم بالله العظيم. كيف بدا فما الدربي كيفاش تقعدوا مع بعضكم؟ نقعدوا ولا نقعدوا قبل؟ نقعدوا مع بعضنا، ما هو في مكان وانا في مكان. هكا هو يعبر على مقصود وانا نعبر على مقصود ونروحوا مع بعضنا. كيف بدا فما واحد رابح وواحد خاسر؟ جبد على رضا الوحش. والله من احسن ومن اوجد الموجودين في الترجي. صحيح. لانه هو مكشخ في الدم. صحيح. ويحب الترجي في الدم. عملوا له اكل الاسباب هذيك بالعاني. الله يهديه بالعاني يا جماعة اللحاسه والقفاف هذوك هم اللي هي ما فما عباد تبدا تحب جمعية وكي تمشي مع جمعية اخرى تبدل، انت هيك ما بدلتش. لا ما يتبدلش. هذه اللي قعبوط دمه احمر وابيض، دمه من اللي كان عتوقه يسكن في معقل الزعيم. انا وقتها في الكشافه نتاع معقل الزعيم، وعتوقه يعرف يحب l'Espérance ويحب لي. ها هو يقول لك عندكم روح رياضية مع بعض. اي لا نعرفوا بعضنا من عام 69 انا وسي قعبوط. والله ما تنسيش اللي راني داير العالم راني. صحيح والله صحيح والله. 87 دولة ماشي لها راني. في الطيارات والبطوات مشينا. معناها والخمسة قارات مشى في الطيارات ومشى في البطوات. هذا قبل وقتها كان الحبيب يسوق فيه خال مدامان قبطان الحمزاوي ودار العالم الكل و clubiste في الدم ويحب المكشخ، لكن حاجة يكرهها بركة قعبوط، حاجة بركة يكرهها اللي هي العالم الكل يعرفها. كيفاش قعبوط كيما نقولوا يحب ال Club، يحب ال Club ويقلب الفيستا واللي يحب l'Espérance. قعبوط يكره الحكايات، شبيه يحبني انا حمزاوي، يحبني على خاطر علاش ما نقلبش الفيستا وقتها في العيد انا dégage. كون حبيت نستغنى علينا ولا كون حبيت نستغنى ما كان يلعبني حد في تونس. والله يستغنى والله. وعلاش ما استغنيتش؟ ويعرفوا والله نعرفوا بالكدا.